يا ناصر التاريخ ما يتزور، الحق أبلج والعن الشيطاني، هذا وأنا ماجد وجدي خالد سيف الله المسلول من عدناني، أفخر بربعي لا طرى طاريهم عيال خالد بعذب الألحاني، وأقول حق ولا أزيد بقولي ولا أجيب علم غير بالبرهاني، ناصر ولا منقيل ناصر جالك سيف الحقايق مع كذوب الجاني، الجن عندي صادق ومصلي والجن عنده تكره القرآني، خلى سبيع قوة ترهبها قحطان وعتيبه مع المطراني، وسبيع لابه والنعم من لابه في الرئيسهم غلبة وهم شجعاني، نعم القبيلة يا سبيع الغلبة ونعم النسب ما فيكم النقصاني، لكن لو وصلت للخوالد وقف في حكمنا بالصوف والصماني، سبيع في ظل الخوالد قرن قرن ورا قرن بهالودياني، ناصر بن محمد كفاك تفرعن وكل القبائل تعرف العنواني، الحكم في أرض الجزيرة هبسي أوائل حكم الشريف الثاني، سبيع يا ناصر ورا بن عريعب رديفة للجيش بالميداني، يوم السبية نصفكم يا ناصر خلف الإمام ونص مع عماني، حكم الخوالد يا سبيع يبين ما هده إلا جمعة العرباني، لو هي عليكم يا سبيع نرسل 15 خيار سليماني، ولو هي عليكم يا سبيع سهلة يكفي ندز في حولة الصبياني، سلم يا ناصر ثم نسأل جدك من حرم البيضة عدا جداني، بيضة الحبارة بحكمنا يا ناصر لو تقربونه جاكم الشاماني، جاكم خوالد يلعنون الوالد صرت عجوز الخوف بلقيعاني، صرت لها صره من اللي شافت سبعة خوالد يشربون القاني، أرسلهم ابن عريعر ولا ردوا إلا بخرج ممتلي أيماني، كفوف من راعة ونعام الوادي مقطعات والجزاء ألواني، يا كم قرم منكم يا ناصر مصلب تاكل بها الغرباني، سبيع من بين الكواكب نبتن والشمس حنا مفضخ الأعياني، ويشنت لا منقيل هذا مري أو شمري ولا من العجماني، ويشنت لا منقيل من سلوايل أو قيل يامي في ربا نجراني، ويشنت لا منقيل هذا حربي وهذا رويلي وذا من العتباني، كل القبايل وافين السيرة اركد وخل مناقز الورعاني، ولا بني خالد ورب محمد أكبر من الأشعار والقيفاني، سعدون يا ناصر إلى من وقف يتشع بطون الجان بالجيلاني، شبه الجزيرة نصفها يا ناصر لعيال خالد أعلن الإذعاني، حكام فعل وحكمنا يشهد له آل السعود في قطر بن ثاني، ما جيت للكلية الحربية حتى درست بمنهجك جداني، أجود ابن زامل وبعده مقرن من بعدهم براك جس سلطاني، دولة بثر دولة وراها دولة هي سوالف شاعر طرباني، أبسألك وش علمه ابن عريعر يوم انطبخ بقدوره الشيخاني، 15 شيخ بهجر راحوا وسط القدور وتنهم ضباني، يا واهم ربعك بخير ونعمة لو سلموا من مهايطك يفلاني، يا شيل حنا بكل أرض دولة محكومة من حمص لأرض عماني، آلاف آلاف من المخزومي أهل الصوارم والرماح الزاني، بالله يا ناصر تصون حصانك لني أموت ولا أخون حصاني، صنته عن الزلة وخان لسانك خنته وخانك وأنا صنت لساني، إن جيت متفرع غرقت ببحري وتلقف عصا موسى حكى الثعباني، وخاتم سليمان اللي حكيته تهتز في إبليسنا الأركاني، الخالدي دولة ولنت بحوله أركد وخلم هايط البزراني، قد قلتها وأنا بوضع هادي ولا بعدها تفجر هكى البركاني، بركان لو هو ينفجر تتصكصك من هيبته بالمارد الأسناني، ما عاد تدري يا سبيعي وينك برضى الجزيرة أو ورا الياباني، ولا تنتبخ بالحيل وتنسى حجمك وارجع وراجع ماضي الأكواني، ماضي ولا ودي أعيد الماضي دام العرب في أمن وآماني، ولا العرب في ظل ابن عريعر كل ينام مفتح البيباني، سعدون ولا منقيل راع الهدلة حيف على بيض الحبار زماني، الفتخة في حكمة بمان تمشي في عز ما صوب بها النيشاني، سعدون حاميها
وهي في دارك ما تسنها الا قنصل امريكاني. والبرتغالي يوم جانا دسنا في هامته دو ستر بليهاني. والانجليزي يوم عاد الكره عوده يلعن ابا الصلباني. والترك يا واهم ارض المشرق ما عود الا بيسن العثماني. عود على اسطنبول في معلومه ارض الجزيره حبسها ساساني. محبوسه حباس منا وفينا عريعر وتولحتي يزداني. عريعر اللي لو تمر بقبره تغدي من الخوفه تقل سكراني. يوم الرضيمه والخوالد جمع وسبع القبايل جولنا عدواني. 90 ليله والرحى ما وقف يوم الضحى ليل من العقباني. يوم الخوالد ناصبين الريشه سبع الخلا يترع وهو شبعاني. وعدنا الهجر مجددين السيرة حكام ولا الجمع هو ندماني. وسير عريعر حملة غايتها تأديب من طاعو ابن جلباني. وزيد العريعر يا سبيعي ناصر لقيل زيد اثبت ولا تعصاني. زيد الذي لجهم وحدر غازي في رنية تتهزهز الضلعاني. ترتج من وقع السنابك رنية وجيش الخوالد من ورا دسماني. يا ناصر بالله وينك عايش وصاير امبك لوثه من جناني. ماجد بن عريعر يا ناصر ركز شيخ الخوالد حاكم البلداني. 15 بيت تبنى الماجد سنه بصدر البيت انو شرواني. تكفي سبيع كلها تنزلها ما هي سوالف شاعر طرباني. يا ناصر حكم الخوالد ساعه عن 1000 عام وانت بالأضعاني. هذا وحنا 500 عام حكام سسناها على الإيماني. ملوك يا ناصر نسك العملة دولة ما هي حديث هي قماني. تاريخ حافل والملا يروونه ما هي سوالف كان يا مكاني. يا ناصر ملحمتك المذكورة ما مثلها إلا قصة الغيلاني. تصلح تسولفها الورعن عندك لا دلهم العسعس وهو سهراني. يا ناصر المبرز تبسم ضاحك وصاهود ضحكه واصل برزاني. شر البلية أضحكت يا ناصر بالجوف زعبل واظهر النيباني. يا ناصر التاريخ ما هو جني دم يفوح بمسكن وريحاني. دم يراق ويكتب المستقبل ما يمسح إبليس جد الجاني. يا ناصر التاريخ سيف وشلفة يجلن الهامة عن الأمتاني. سيف مثل سيف الخوالد يعني يسمع صليله من ورا الشيشاني. يوم القبايل كلها تبخنا وش نقص الجاهل عن العرفاني. هذا اختصار القول ويكفي جزله ما قل دل وقالها ركاني. واليوم حنا بصار ميل ونخلة في ظل خنوره وهو كحيلاني. قاد القبايل كلها يا ناصر عبد العزيز وجاك علم جاني. ولا لو الدعوة مثل ما كانت سيف ورمح وبجرد هيماني. عودت في جيش الخوالد جندي تاخذ من عريع العطا وثماني. ولا لو الدعوة مثل ما كانت سيف ورمح وبجرد هيماني. عودت في جيش الخوالد جندي تاخذ من عريع العطا وثماني. تقول جليت الخوالد تبطي تبطي عظم في دوله الثقلاني. ونشهد النسبيع نعم اللابه افخر بلا زود ولا نقصاني. واعطى الرجال حقوقهم يعطونك حقك واوفى الكيل والميزاني. هذا وصلى الله على سيدنا محمد رسول الواحد الدياني. ماجد بن حمد الزيتي.